واش مسيو لا ديستونس اس سي واش كنحسبوه ولا غير كنحطوه؟ ما فهمتش واش كنحسبوه، ما فهمتش والله، ما فهمتش، ما فهمتش لا كيسيون ديالك هاي. وضح لي اكثر نقدر نجاوب، ما فهمتش. وضح لي اكثر دابا بزاف بعافاك باش ما نضيعوش الوقت. زعما واش نديرو ابليكاسيون نوميريك؟ جو بونس، مي انا كنعطيك لا فورمول كونجيزون شحال دابا خدامين في شي تمرين باش دير ليا زعما واش كيكون عندنا ولا غير كناخد واحد لا ديستونس ار. ان اس في التمرين راه كيعطيه لو غايون شحال عنده، شحال فيه لو غايون، تعطيك لي ميزور ديالو، تعطيك لي ميزور. بالنسبه هنا فورمول كونجيزون لوريجين الصومي كتكتب على شكل 1 سور سي ا، قلنا لا باغ الفوق Alors, formule de conjugaison, l'origine du sommet est 1 sur CA, sur SA, pardon, plus 1 sur SA' égale 2 sur SC. Donc, ضروري خصنا نكونوا عارفينهم، ووريتكم كلكو اسيس قبيله كيفاش دوزو منهم. الوغ دابا اللي غادي نشوفو مثلا عندنا هاد لو اف، قلنا هاد لو اف سوا اف سوا اف بريم، جوجهم حيت قلنا كونفوندي هما لو ميليو ديال اس سي اللي هو الغايه. دونك ان هاد الفورمول دو كونجيغاسيون دو لوريجين دو سومي هادي غتكتب لنا 1 sur CA plus 1 sur CA' égale 1 sur SF حيت F هي لو ميليو ديال SC. Tu قلتي SC ماشي لو غايون، بوكوا؟ وي قلت لو غايون ان لو غايون هو ان SC هو لو غايون، ولكن CS ماشي لو غايون، سي لانفيرس. هادي كتساوي لنا موان R وهادي كتساوي لنا R. جيسبيغ دابا يكون وضحات لك الأمور. سي الوغ نقدرو نحطو بي ايكال اس ا. دي جينيرالمون ما كنحملش انا هاد القضيه ديال بي، نبدا نحط لك بي راه كتوصل لا ميم غولاسيون اللي هي هادي، بي كتساوي هاد اس ا، و بي بريم كتساوي اس ا بريم، و اف راه هي لا ديستونس فوكال اوبجي اس اف كتساوي حيت لا ميم شوز. هاد بي هادي غتشوفوها من بعد في لا بويسونس بلا ما ديرو معاها بالكم، حتى في كورة تكونوا كتبتو هاد القضيه هادي بلا ما ديروا بالكم معها. اللي كيهمنا دابا هو الكرونديسم. نشوفو الكرونديسم باغ ديفينيسيون هو الديمونسيون ديال ليماج على الديمونسيون ديال لوبجي. الوغ هو موان بي بريم اس ا بريم على اس ا، هي اس ا بريم على اس ا. اس ا هادي المقلوب ديالها هادي ا اس، دونك هاديك الموان تحيدات. جيسبيغ يكون بان هنا هادشي علاش مبغيتش ندير انا نخدم بهاد اف و بي وهذا، حيت كيتخربقوا بنادم مع هاد الموان، هي راه ما تبدلات حتى حاجه، هي غير اس ا قلبناها درنا ا اس. هاد اس ا كتساوي لينا موان ا اس، ياك؟ ملي حطينا ا اس هنا هاديك الموان مع الموان عادت لينا هنا بلوس اللي ما كتبانش، هي لا ديفيرونس. الوغ وعندنا اوسي لا ميم شوز، ها هي ديك الموان لا ميم شوز ما تبدلات حتى حاجه. ديزولي مي تي بو ريبيتي، ما فهمتش هذيك اللي فيها بي اف. شوف بي و اف نساها، أميمة هلالي نسى هذيك بي و اف، نساها تساوي بي، حيت انت غادي تخدم باش تخدم بفورميل كونجيغاسيون. المهم عندك هادي هاد جوج وهادي، وهادو ديال الكونتيسم هادو هما المهمين، هادو ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، واحد جوج ثلاثة. هادشي الآخر راه يخربق نساه، سي بون تمام. نساو داكشي راني قلتها لكم دابا، خدموا بواحد جوج ثلاثة اللي خصكم تعرفوا، واحد جوج ثلاثة لي فورمول كونجيغاسيون في السونتر في السومي والكونديسم سالين.
الوغ هذا واحد البوتي ريزيمي سو فورم دو طابلو اللي كيتيريزيمي لنا كيفاش نفرقو ما بين ميغوار كونكاف كونفكس. الوغ هذا ما غادي تلقاوش في داك لو ديابو اللي مارك اللي حطو لكم في الجروب. الوغ سي بون. كونكاف قلنا ان اس سي كتكون صغر من زيرو. هادشي اس سي، شوف اس فيغ سي، دونك هادي صغر من زيرو، دونك عندنا ميغوار كونكاف. إلا كانت اس سي بوزيتيف بحال فهاد لو كا هذا سون بوزيتيف كبر من زيرو دونك راها كونفكس. وقلنا إلا كان السونتر في هاد لابارتي ريفليشيسونت راها كونكاف. إلا كان لو سونتر في لابارتي نون ريفليشيسونت اللي هي هادي بارتي نون ريفليشيسونت راها كونفكس. وعندنا ماشي ديما. شنو هو اللي ماشي ديما خويا ريد؟ شنو اللي ماشي ديما؟ وي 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 إلا كان لو سونس ماكس، حيت إلا كان لو سونس ماكس هاد ماشي ديما كان عليك تقولها قبل، كان عليك تقول هنا فاش أنا قلت أن هذا ليسبونس غيال. علاش؟ حيت حنا جينيرالمون تناخدو هذا هو لو سونس ديال لا بروباغاسيون دو لا لوميير. قلتها قبل وفي لا سيونس لا بروميير سيونس قلتها، وحنا من الاول ديال الكور وحنا خدامين سونس بوزيتيف، وجو باري كتخدم لكم بهاد لو سونس هذا، هاد لو سونس اللي هو من اليسار لليمين ان سونس بوزيتيف. راه من الاول من لو ديبي الكور ديالك من اول حاجه كتبتيها وانت كتكتب ان لو سونس بوزيتيف راه هو هذا. هذه كونديسيون مهمه في لوبتيك جيومتريك. يقدر يكون لو سونس ديال بروباغاسيون دو لا لوميير فيغ هاد لو سونس، ما غيتبدل والو، غير داكشي اللي كان في هاد الميليو هذا غيعود في هاد الميليو صافي. وكيف ما لاحظتي في هاد لو طابلو هذا في هاد الريزيمي راه ديجا عندك لا لوميير انسيدون، دونك هذا هو لو سونس ديال بروباغاسيون دو لا لوميير. سي بون. فوالا إلا كان اف لا ديستونس فوكال اللي هي اس اف تتساوي ان اس اف بريم. علاش؟ حيت اف و اف بريم كونفوندو، دونك اس سي ايكال هي كتساوي لنا اس سي سور دو، حيت قلنا اف و اف بريم هو لو ميليو ديال اس سي. غيكون لينا هاد اس اف بريم نيجاتيف صغر من زيرو، دونك إلا خدينا اس اف بريم صغر من زيرو موان. الوغ هذا بلا ما نديو على هاد كونفيرجون ديفيرجون، كونفيرجون ديفيرجون منديوش عليه، حيت جينيرالمون نتوما في الكور مغتقراوش، حيت في لي ميغوار عندنا ميغوار كونكاف و كونفكس، بالنسبة لكل ميغوار كونكاف عندها ميغوار كونكاف ديفيرجون ميغوار كونكاف كونفيرجون. ميغوار كونفكس عندها حتى هي ميغوار كونفكس كونفيرجون ديفيرجون ديالها. الوغ نتوما في الكور كتقراو كونفكس و كونكاف بلا نساو هاد كونفيرجون ديفيرجون. لأن اف بريم غيال بالنسبة لميغوار كونكاف حيت عندنا في ليسباس غيال، و اف بريم سون فيرتويال حيت عندنا في ليسباس فيرتويال حنا بالنسبة لميغوار كونفكس. هذا ان بوتي ريزي. سي بون حتى لدابا؟ واش مزيان؟ كتبوا لي دغيا في لو شات واش مزيان حتى لدابا؟ وي بيان. اوكي دابا بالنسبة ليكزارسيس 3 شنو كان عندنا؟ كان عندنا اون كونسيدير ان ميغوار sphérique concave de centre C et de sommet S. Déterminer le rayon réfléchi correspond à un rayon incident donné. Déterminer le rayon incident correspond à un rayon réfléchi. Ou 3. Construire géométriquement l'image d'un objet à pair réel ou virtuel pour différentes positions de l'objet. Alors d'abord activons le mic وشي واحد يعطينا شي اسيس كيفاش نخدموا هاد الاولى. هاد لا بروميير كيسيون. يلا اكتيفوا المايك. درتو في التيدي هادشي دار في التيدي. هذا ماشي ليكزارسيس 3 ما نتوما عندكم اين اكزارسيس. هاد لا سيري قديمة كانت 3. يلا يلا سيفو بلي. كيفاش غنجاوبو مثلا عندك واحد لو غاية، كيفاش ترسم واحد لو غاية ريفليشي وانت عندك واحد لو غايون انسيدون.
مثلا إلا خدينا في الميغوار كونكاف ياك، هذا هو التمرين كان كونكاف. الوغ عندنا واحد الميغوار هو هذا، عندنا مثلا هذاك لو سونتر سي، ناخدو بحال هذا لو فوايي هنا الوسط اف اللي هو كونفوندو avec f prime un rayon incident dans مثلا عندك واحد لو رايون اللي هو هذا، هاد لو رايون كيفاش غادي نرسمو هاد لو رايون؟ باغ اكزومبل سي اون عافاك هضر في لو مايك، هضر في لو مايك سي بوسيبل، هضر في المايك، اكتيفي المايك وهضر. اكتيفيو المايك وهضروا. جو بو با اوكي tu peux pas صافي هضر هضر هنا غير كتب لنا في لو شات ولا شي حاجه. Si on a un rayon incident qui entre parallèle, donc il va dans le rayon. quoi? Si on a un rayon incident qui entre parallèle, donc le rayon réfléchi doit passer par le foyer objet. alors لو رايون غادي يدوز ليا من هنا Foyer ياك، objet. Oui. هذا هو لو فواي حيت هما كونفوند. Et وإلا si كان on a اها زيد زيد un زيد. rayon qui passe par le foyer objet, il va se réfléchir parallèlement à l'axe. دونك إلا كان عندنا واحد لو رايون غيدوز هكا باس ريفليشي باراليلمون، هادي باردون باراليلمون بحال شي واحد تيرسم في الابتدائي مديوش عليه. الوغ دابا ليماج ديالنا غيجي هكا، هادي هي ا دو بيان ا بريم بي بريم. من بعد ما كان هذا هو l'objet je vais changer la couleur. من بعد ما كان هذا هو l'objet اللي هو A هنا B. هذه ميغوار كونكاف. هذا هما كاين دي كا ساهلين، هاد لي كا هادو ساهلين كيفاش ترسم، ديجا هضرنا عليهم. دونك بلا ما نبقاو نتريتيهم كا بكا، حنا غادي نمشيو نيشان كونستخدمو جيوميتريكمون غادي نتريتيوهم مزيان. Vous êtes bloqué le micro monsieur. Voilà, attends. لا ما ستيتش لو ميكرو، لا ما ستيتش لو ميكرو، ما ستيتش لك لو ميكرو. انا اكتيفيتو، انا جيت اكتيفيت. دابا نتوما بقى عندكم تاكتيفيو من عندكم لو مايك، راه كيبان لكم هذاك لو سامبول ديالو، كليكي عليه غيتاكتيف. الوغ هذه هي اللي كنا شفنا قبل ديال الميغوار كونكاف، نمشيو نتاكدو. هي هذه ديال الميغوار كونكاف، هي فاش جاتنا ليماج هنا، جاتنا اون ايماج رونفيرسي، هي هذه ليماج ديالنا. كنا خدينا هاد لو غايون هذا اللي غيدوز من هنا، وخدينا هاد لو غايون اللي غيدوز من هنا وغيمشي باراليل، غيفليشي باراليلمون على لاكس اوبتيك. دونك ليماج هي ديال اللي عطاتنا. نمشيو نقارنو مع داكشي اللي لقينا، داكشي اللي خربقنا رسمنا. هي هادي جاتنا اون ايماج رونفيرسي اللي هنا. داكوغ سي بون. هاد لي دو كيسيون راهم باينين، حنا درنا لهم واحد التطبيق دابا بسيط ديالهم. دونك باين قال لك هنا construire géométriquement l'image d'un objet AB réel ou virtuel pour différentes positions de l'objet. هادي اللي غادي نهتمو بها دابا مزيان. دونك d'un objet AB سوا يكون ريال ناخدو مرة ريال وناخدو virtuel pour différentes positions de l'objet. الوغ في أول حاجة غنشوفو الميغوار كونكاف اللي عندنا هنا في التمرين. باغ اكزومبل هنا خدينا ان اوبجي كي ريال، خدينا هنا في هاد لابوزيسيون، خديناه قبل لو سونتر، قبل لو سونتر هنا. دونك عندنا هاد لو غايون هذا كي باس باراليلمون على لاكس اوبتيك فغادي تريفليشي فين غيدوز من اف ولا اف بريم. يلا F. va passer par F, oui. Et le rayon عندنا اللي كيدوز من لو سونتر هذا بلو فيغ n'est pas dévié, va être réfléchi vers le même sens. هذا هو اللي تيتسمى par le retour. يلا شي واحد يقول
يلا شي واحد يقول درتها في كور. لو روتور انفيرس دو لا لوميير، درتو هادي ولا لا؟ وي درنا. هذا هو لو روتور انفيرس دو لا لوميير، سي بون. الوغ عندنا واحد لو غايون اللي خدينا ان غايون انسيدون ايسي دو بي اللي غيدوز لنا من هنا من اف. نتسناو نبدل لا كولور فيغ لو جون، هو لو جون ياك. الوغ فا باسي par f n par on va passer par f ou bien f prime. يلا خويا كيبورد نوفا اكتيفي لو مايك من عندك، انا ما ديزاكتيفي حتى واحد المايك. جو في لي زاكتيفي، انا اكتيفيتهم كاملين هاد لي مايك. دونك انت اللي مسد عندك انت اول المايك عندك مفتوح، راه كاين المشكل من عندك. خرج وعاود دخل ولا دير شي لعيب، حيد لي زيكوتور عاود رجعهم ولا شي تخرب. المهم هاد لو غايون هذا كيف باسي باغ اف بريم va être réfléchi parallèlement à l'axe optique. اللي غيعطينا هاد البوان هادي اللي فيها هاد ليماج واش غير بيان فيرتويل. يلا كتبوا يلا دغيا. Oui, parallèle à l'axe optique, c'est très bien. réel. C'est une image réelle qui est renversée Oui, et plus petite que renversé l'objet. et petit. Oui. C'est bon. Donc هنا عندي l'objet ou l'image rend réelle. Alors نمشيو لهاد لو كا هذا اللي عندي objet et image aussi réelle. Je pense que c'est le même cas. C'est le même cas ici. Donc c'est pas... C'est le même cas. Donc le même traité, pardon, c'est le même cas. غير مشينا لهاد لو كا هذا. conserver et ignorer. باش يبان لكم داكشي. هنا عندنا هاد اوبجي ناخدو هنا ان اوبجي كي ريال. الاوبجي ديالنا هو هذا ا بي. الوغ غادي نرسمو اشنو غادي ناخدو. عندنا هذا هو لو فويي، الفويي اوبجي الفويي ايماج كونفوندو، هذا لو سونتر. الوغ غنحطو لو غايون بعدا هذا اللي تيدوز من لو سونتر ني با ديفيي، هو يدوز من بي غادي يمشي هنا وغادي يرجع فيغ لو سونتر، هو هذا ني با ديفيي. غنرسمو ليه لوغ برولونجمون ايسي. الوغ بالنسبة لواحد لو غايون عندنا هذاك لو غايون اللي تيدوز باراليل à l'axe optique اللي كيكون دايز من بي، هو هذا لي بلو روج تيدوز باراليل à l'axe optique va être réfléchi وغيدوز لينا مناش، غيدوز لنا من اف من الفويي اوبجي. دونك لو برولونجمون هاد لي برولونجمون هادو هما اللي غيرسمو هنا بلو روج. الوغ وبالنسبة لو غايون اللي غيدوز لنا من اف بريم، هذا هو لو غايون شنو قلنا تيمشي من بي تيمشي نيشان فيغ سميتو فيغ اف، غيمشي تقريبا فيغ اف باش يرجع هنا فيغ اف بريم، فيغ اف بريم كون فا ريفليشي. ملي غادي يمشي كون فا اتر ريفليشي غيدوز باراليل مع لاكس اوبتيك، دونك يمشي باراليل. دونك هادوك لي برولونجمون باراليل هما اللي غنرسموهم هنا، اللي غيعطيونا هاد ليماج اللي هي ا بريم بي بريم كي اون ايماج Virtuel. plus grande que l'objet. Et plus grande que l'objet, oui. Voilà, c'est bien. Donc le grandissement يكون عندنا بوزيتيف. Le grandissement est positif ici. هنا le grandissement négatif. علاش négatif le grandissement؟ حيت عطانا واحد ليماج كي هي renversée. Une fois تكون عندك ليماج renversée c'est bon، راه عندك grandissement négatif. نمشيو لهاد لو كا عندنا اوبجي كي هي فيرتويال، حطينا هاد المرة لوبجي فيرتويال، هذا هو لوبجي ا بي. الوغ ديما نبداو بلو غايون لي بلو فيغ حيت هو اللي سهل. الوغ هو هذا غيدوز غيعطينا هاد لو غايون في لابارتي ريفليشيسونت. ملي تخرج من لابارتي، ملي كتمشي لابارتي نون ريفليشيسونت كتعود تخدم جوست بلي برولونجمون. وهذه كما قلنا في الحصه الاولى ان كل ايماج تبنات على ولا بيان اي كونسترويت سير دي برولونجمون ou bien par des prolongements
راها فيرتويال، هادي مهمة. الوغ هنا عندنا هاد سميتو لي غايون لي بلو فيغ، هو هذا غيدوزنا من بي، غيكون هنا لو روتور انفيرس. الوغ إلا خدينا بالنسبة لهاد لو غايون هذا كي باس باغ لو اف لو فويي ايماج، شنو قلنا عليه هو انه تيدوز لينا مناش، انه تيدوز من اف بريم، و كون فا اتر ريفراكتي و بيان ريفليشي غيكمل باراليل اللي هو هذا بلو بلو، هو غيدوز من اف بريم وهنا غادي يمشي باراليل مع لاكس اوبتيك، و لي برولونجمون ديالو هما هادو. دونك حنا هو هذا اللي غيكون عندنا هنا، سي بون. وهذا لو روج سي لانفيرس ديالو مع لوطخ فواي. نجي نشوف إلا كاين حتى ميساج. سي بون، سي بون. دابا نمشيو لميغوار كونفكس. سي بون. وي مسيو. سي بيان. هاد لي بلورونج، هاد لو غايون لي بلورونج نديوش عليه هاد لو غايون بلو سونتر تيدوز باردون من لو سومي. قلنا انه خصنا هذيك لا دوزيام ايكواسيون ديال سنيك ديكارت باش نقدروا نرسمو. هي جينيرالمون ما دامش باري ما تعترفش بهاد لو غايون، كتقول لك ما ترسموش ليه. دابا مشينا للميغوار كونفكس. بالنسبه للميغوار كونفكس الا خدينا لوبجي في هاد الحاله سي ان اوبجي فيرتويال اللي غادي يعطينا واحد ليماج كي غير لا ميم شوز. هنا راه لا ميم شوز غادي نديرو الا احترمنا هادوك ثلاثه القواعد ديال لي كونستريكسيون اللي شفناهم قبل، داك اللي تيدوز من لو سونتر ني با ديفيي، واللي تيمشي باراليل مع لاكس اوبتيك دي لو ديبي تيدوز من اف من الفوايي اوبجي، والغايون اللي ايسي دو بي تيمشي من بي، تينطلق من بي و تيمشي لنا الاف بريم نيشان. كون فا اتر ملي غادي يمشي لعندنا لو سيستيم، سوا الا كان ديوبتر فا ريفراكتي لو سيستيم غيكمل باراليلمون، ولا كانت ميغوار فا تيتر ريفليشي وغيكمل باراليلمون ا لاكس اوبتيك. الا احترمنا هاد ثلاثه القواعد غنقدروا نرسمو بكل اريحيه. سي بون. هنا عندنا لو كا ديال اوبجي فيرتويال و ايماج كي ريال. هنا عندنا لو اوبجي كي ريال عطانا واحد الايماج فيرتويال. لو غرونديسمون هنا بوزيتيف، علاش؟ حيت عندنا ليماج كي ني با رونفيرسي. droite. Oui, exactement, c'est droite et plus petite que هاد l'objet. Alors, parmi les caractéristiques اللي خصنا نحطوهم، l'objet هنا عندنا في هاد الحالة l'objet qui est virtuel, aussi une image عطانا une image virtuelle اللي عندها agrandissement négatif car elle est renversée. هنا كنشوفوا أن A prime B prime راه plus petite que l'objet ديالنا. Alors نكملو على بركة الله. بالنسبة هنا للميغوار بلان، un miroir plan est une surface plane réfléchissante. مسيو في هاد الحالة فين كيكون لو فوايي ايماج، علاش ما كنديروهش؟ لا ويلي ماشي ليا كلشي زيرو. شنو قلنا حنا في الميغوار سفيريك شنو عندنا؟ لي فوايي سون كونفوندي، راهم فيغ الميم بوين. اف و اف بريم راهم كونفوندي فيغ الميم بوين. سي بون. دابا هنا اف راه كونفوندي مع اف بريم، اف كونفوندي مع اف بريم. هاني ماشي مشكل. Un miroir plan est une surface plane réfléchissante. Alors, le foyer image confondu ما ديرش ايكال عفاك ماريا ماجد، ما ديريش عفاك ايكال، ديري لي تخوا تخي ثلاثه الشريطات باش ديري كونفوندو. سي با ايكال، حيت ايكال بوحدها وكونفوندو بوحدها، مي لو سونس اللي فهمتي نتي راه صحيح. سي بون. L'image d'une source ponctuelle dans un miroir plan est sans symétrie par rapport au miroir. Alors, أول حاجة قلنا عندنا miroir plan اللي غادي نبقاو ناخدو في بالنا نشوف miroir plan sigmatisme rigoureux.
هادي واخا تزادك على واحد 0.25 ما تضيعهاش. الوغ اللي بغيت نقول هنا هو ان ليماج دان اوبجي ريال اي فيرتويال و ليماج ديال ان اوبجي فيرتويال اي ريال. هادو غادي نشوفهم من بعد واش نقدروا نحصلوا مثلا عندنا واحد لوبجي فيرتويال نقدروا نحصلوا على ليماج ديالو تقدر تكون ريال. غادي نشوفوها دابا. الوغ هادي هي الفورميل كونجوغيزم او ا ايغالمون او ا بريم. هذيك هي اللي شفنا قبل فاحنا بلاص او درنا اس حيت او حيت دابا فهاد لو كاي ديما اللي دينا على الشيما راه خصناش نحطو او خصنا نحطو اش جينيرال. الا دينا على هاد لو شيما هادي غنحطو اش حيت اش هو لو سومي او بيان او لا ميم شوز هو لو سومي ديال الميغوار بلان لو سونتر ديالو الي ان انفيني. دونك باش نرسمو الوغ عندنا هنا اوبجي ا واحد بونكتويال باردون واحد بونكتويال ا. الوغ نرسمو هاد لو غايون انسيدون. الا خدينا هذا هو لاكس اوبتيك هذا هو لو سونس دو بروباغاسيون دو لا لوميير سيري دمي معايا. الا خدينا واحد بوان بونكتويال بيان لوبجي هنا بونكتويال ا هاد لو غايون انسيدون غادي يمشي هكا. دونك غادي هنا غيعطينا واحد لونغل تسمى لونغل دانسيدونس بارابور واحد نورمال اللي ترسموه ان بارابور واحد نورمال ان اللي ترسموه وغتبقى ليا ريفليكسيون ديال هاد لو غايون هذا غتبقى لي ريفليكسيون و لو برولونجمون غيعطيني بي اللي هي ليماج دو ا. وهادي سولون بروميير لوا ديال سنيل ديكارت اللي كتقول ريغور بليز ما فهمتش خويا غادي ترجع للفيديو ديال قبل في لاشين تيتوغاسيونس اللي كنا درناه في اول سيونس راه هضرنا على لي سيغماتيزم ريغور و ابروش. نبقى نعاود ما نضيع الوقت اسمح لي عافاك. علاش قلنا بروميير ديال سنيل ديكارت كيقول اي لونغل la valeur absolue pardon de l'angle d'incidence égale la valeur absolue de l'angle de réflexion bien de réfraction R ديال R هي راه تكون حطات لكم مقلبش باري I égale R. Oui. c'est pas juste c'est la valeur absolue. علاش حيت دابا هاد لو غايون هاد لونغل دانسيدونس هذا هو لو سونس ديالها بارابور على نورمال ياك. وهادي لو سونس ديال هاد لونغل هادي هو هذا. دونك وحده تكون بوزيتيف وحده تكون نيجاتيف. هادشي علاش كنديرو لا فالور ابسول. خويا كنقولو بلي عندنا سيغماتيزم ريغورون ملي كتكون عندنا ايماج دان بوان اي ان بوان. الوغ غادي نجاوب هادشي السؤال ولكن عاود طلع عليهم باش تفهم مزيان شنو الفرق ما بين سيغماتيزم ريغورون و ابروش. الوغ دابا نمشيو للبرينسيپ دو روتور انفيرس دو لا لوميير اللي كنتو شفتو قبل. الوغ شنو عندنا سي ار اي مثلا هاد ار اي هو هاد لو غايون هاد لو غايون هذا هو ار اي. سي ار اي devient لو غايون انسيدون الى هاد ار اي هذا في هاد الحالة هذا هو لو غايون انسيدون ولا لا اس اي هو لو غايون انسيدون في هاد الحالة هادي. دونك او ار اي غايون ريفراكتي إلا خدينا هذا ان ديوبتر ريفليشي هادي ميغوار هذا نورمال هذا ار اي هو لو غايون ريفليشي في هاد لو كا. Si RI devient le rayon incident, مثلا في هاد le deuxième cas عاد لينا RI هو le rayon incident, alors le rayon réfléchi IS le rayon réfléchi هو IS في المرة الثانية. La lumière suit le même هادي اللي تركزوا عليها فيكم. La lumière suit le même trajet que précédemment عندها le même trajet. هذا هو لو تراجي ديالها كان هكا وتطلع عندها le même trajet que précédemment, mais en sens inverse, mais le sens inverse. Le principe de retour inverse de la lumière s'énonce de la façon suivante. Le trajet suivi par la lumière est indépendant du sens de propagation. Alors, le sens de la propagation est indépendant avec le trajet de la lumière. Donc, ce que nous voyons dans les deux cas, c'est le sens de propagation كان هنا تقلب كان de S vers R, هنا de R vers S. Où le trajet a le même trajet, indépendant de le trajet, a le même trajet, mais en sens inverse.
جيسبر كو ليدي وصلاتكم. هنا اوسي حطيت لكم ان بوتي ليان مثلا هاد البوان هادي اش بالكم هاد القضيه ديال لو روتور انفيرس دو لوميير. الوغ هاد لا لوميير هادي باش عندنا الاوبجي هو هذا هو نفس لو كا اللي عندكم في التمرين ديال هذاك لو بونوم بيان هذيك لا دام ديال اللي عنده في الميغوار غتشوف المقابل ديالو. الوغ نخدمو جاو بالنسبه اللي كان عندنا هاد لوبجي هو ا ليماج هي بي. الوغ لي غايون لومينوز غيدوزو ليا من هنا لي غايون لومينوز باردون غيدوزو ليا من هنا غيوصلوا للميغوار فون تيتر ريفليشي وغيرجعوا فيغ لو ميم سونتر فيغ لو ميم باردون فيغ لو ميم سونس وغيعطيونا هنا لو برولونجمون ديالهم هما اللي غيصوبوا ليا ليماج بي. هذا هو لو روتور ديال لا لوميير. الوغ هنا فاش قلنا غادي نشوفوا هاد الخاصيه ديال ليماج دان اوبجي فيرتويال اي ريال. هنا غادي نشوفوا ليماج دان اوبجي فيرتويال اي ريال. دونك d'après le principe ديال هاد لو روتور انفيرس اللي كنا شرحنا دابا قبل au point A au point A prime jouant le rôle ديال l'objet. هاد A prime هادي إلا لعبت لينا لو رول ديال لوبجي كوريسبون واحد ليماج ديالها غتكون هي أ. وإلا كان أ هو لوبجي ليماج ديالو غتكون هي أ بريم. دونك إلا كان لوبجي ريال ليماج فيرتويال وإلا كانت لوبجي فيرتويال إلا كان لوبجي فيرتويال ليماج ديالو راه ريال. هادشي اللي بغيت نوضح من هنا. دونك دابا بلا نبقاو نتعطلو. الوغ بالنسبه لعفاكم شكون اللي عنده حداه هداك لينونسي اللي كانت قالت لكم على سميتو على لا روتاسيون ميغوار بلون روتاسيون كاتبينها في الدفتر هضروا عفاكم. وي كاتبينها عفاك شي واحد يقراها. انا ما عنديش لينونسي الوغ شي واحد يقراها. شي واحد عفاكم يقراها هنا يقرا لينونسي. شي واحد اكتيفي المايك ويقرا لينونسي. نخدمو دابا التمرين بقات لنا ثاني 5 دقائق وتعاود تسد لاغيون. سربوا عفاكم خلاص اللي عنده يقراها اكتيفي المايك ويقراها. سينون صيفطو الفيشي انا نقراه ولا شي لعبه المهم غير سربيو. Je vais les activer. activer les mics. هما les mics activés. دابا بقات عندكم نتوما انكم تاكتيفيو. انا من عندي يلا يلا سربي خلاص. واحد يقرا واحد نقراو يلا اللي عنده كونيكسيون مزيانه يقرا. والله سربي واحد قرا. يلا شي واحد يقرا. Monsieur, il n'y a pas des annoncés. وي لا ضروري يكون عندكم انونسي. وي خويا جي 4 بلوس انا ما جي با دو لينونسي. عرفت ان الوقت كيضيع وراه ما عنديش انا لينونسي. بصيفطوا لي لينونسي انا نقرا افيك بليزير.
بقيت Monsieur, عاقل. il y a seulement montre que l'angle est égal de alpha. الوغ سي بون، اجي ركزوا معايا هنا صافي. ديزاكتيفو المايك وركزوا. ديزاكتيفو المايك وركزوا. الوغ الا خدينا واحد بروميير ميغوار، واحد الميغوار ان بي ميغوار بلون خدينا. الوغ خدينا هاد الميغوار بلون، هي الميغوار بلون ديالنا. خدينا الميغوار ان بي هي الميغوار بلون ياك. وعندنا ان غايون انسيدون هو اس اي، هذا هو لو غايون اس اي. الوغ ورسمنا هنا بغينا لو غايون ريفليشي ديالو، بغينا لو غايون ريفليشي ديالو اللي هو اس بريم اي بارابور واحد نورمال ان. دونك هاد لونغل الفا كتساوي لي هاد لونغل اللي كاينه من هنا من ان حتى اس بريم الفا. هاد لونغل الفا كتساوي لي هاد لونغل هادي الفا. مندويش على البيضات مساوات بيضا مساوات بيضا. الوغ الا جيت هاد الميغوار بلون ودورتها بواحد لونغل الفا، هاد الميغوار بلون الاولى دورتها بواحد لونغل الفا غادي تعطيني لا دوزيام ميغوار اللي هي هادي. دوزيام ميغوار هي هادي ان بي بريم، ميغوار بلون الثاني ديالي ياك. دونك عندي لو ميم غايون انسيدون اللي هو اس اي، هذا هو لو غايون انسيدون اس اي. بغيت نعرف لو غايون ريفليشي ديالو فين غادي يجي. الوغ خصنا ضروري نرسم واحد الميغو، واحد النورمال اللي غيعود ليا النورمال لو نوفو نورمال ديالي هو ان بريم. هنا حيت عندي اونغل ديال 90 دوغري، هنا 90 دوغري، هنا عندي زاوية قائمة، هنا عندي واحد زاوية قائمة ياك. عندي لونغل، عندي هذا هو لو غايون دانسيدونس، لو غايون انسيدون هو اس اي. الوغ لو غايون ريفليشي ديالو بارابور على نورمال ان بريم هو اي اس بريم، اي اس سكوند اللي هو هذا هو لو غايون ريفليشي ديال لو غايون اس اي بارابور على ان بريم. الوغ اللي قالوا لنا بينو، الوغ خصنا نبينو ان هاد لونغل اللي ما بين، خصنا نبدل لا كولور، خصنا نبينو ان لونغل اللي ما بين اس، هادي ما بين اس و اي و اس سكوند كتساوي ليا دو الفا. خصنا نبينو هادي. الوغ اول حاجه كنعرفو ان اي اس بريم، ان اي اس بريم هو لو غايون ريفليشي دو اي اس بارابور à هاد الميغوار بلون تانية، ou bien par rapport à n', la première n, à n. Alors d'abord بلاتي نشونجي الكولور، نمشيو للزرق. Alors إلا خدينا اي اس سكوند هو لو غايون ريفليشي دو اي اس ديال اي اس par rapport à miroir plan prime, par rapport à n prime ou bien par rapport à n prime. Alors هادي هي لا كيسيون خصنا نبينو